بزاف الناس عندهم مشاكل في الخشب، يعني كاين واحد الحشرة صغيرة كتدخل الخشب وكتبقى تاكل فيه وكيولي يعني كيتكرفاص وكيبدا كيتكل، وهذا الشيء ما كيلقاوش ليه الحل. بالنسبة لهاد الرشاشه هذه راه هي خدامه مزيان، يعني كتعالج هذا المشكل هذا ديال السوسه ديال الخشب. كتكون على هذا الشكل هذا، كتكون فيها tuyau بحال ال tuyau صغير كيخدم هذا كدير الرشاشه بحال هكا، كتبرونشي فيها ال tuyau هذا باش كتبع دوك التقابل اللي كاينين في الخشب باش تقتل ديك الحشرة هذيك باش يبقى العود مزيان. واذا كان تقابل بزاف والعود متاثر بزاف ما كتبقاش تخدم هذه، كتضرب غير رشاشه نيشان في الخشب، كتحاول تعالج ال maximum داكشي اللي كاين. وهذا الشيء كيرجع بزاف المشكل اللي كيكون هو الخشب ما كيتريطاش قبل، يعني ما كيدارش ليه الزيت ديالو وداكشي المسائل ديالو باش يحميه من هاد المسائل هادو. والناس اللي عندهم هاد المشكل هذا راه الرشاشه متوفرة عندنا في المحل. اي واحد خاصة يتواصل معنا في الواتساب 0628 54 43 91. وتبارك الله على الجميع، السلام عليكم.